العرايس اللي راكم تجهزوا، نحتاجوكم كامل هنا. جبنا لكم سلعه جديدة في القفطان والكراكو. نبداوكم باش كاين سلعه في الكراكو، عندنا في الفتله وعندنا في الطرز. هادو كامل les modèles تاع الطرز، دوك نوليو ليهم. نروح لكم للفتله، واش كاين des modèles جدد. عندنا les caracos تاع ال chargé كما راكي تشوفي، هذا 1,880,000، حاجة chargé، فتله chargée، و même les strass ثاني فتله حره وتعمر وكل بليد، فيهم les tailles و les couleurs كامل. تحبي تشوفي الظهر تاعو، ها voilà، هذا كامل 1,880,000 مع la traîne تاعو 2,880,000. هاي la traîne تاعو، هذه تجي standard، تحبي ديريها مع اي موديل، فيها les couleurs كامل. الكراكو كاين les tailles من 36 حتى ل 50. وعندنا ال deuxième modèle هذا تاع الفتله، هذا 1,880,000 كيف كيف. deuxième modèle تاع 1880 chargé كيف كيف، حاجة chargé بال perlage، خدمة ما شاء الله، فتله حره تعمر اكل باليد، خدمة روعه الله يبارك. ها هو الظهر تاعو كيف كيف به ب la traîne تاعو 2,880,000 مع الطربوش والحزام cadeau من عندنا. قرب لكم باش تشوفوا la qualité، تشوفوا la finition، خدمة ما شاء الله ربي يبارك. وهاي الرشمه تاعو تاع la traîne كيما راكي تشوفي، toujours في الفتله الحرة مع la traîne تاعو 2,880,000. عندنا الموديل هذا تاع ال perlage، اللي حوسوا حاجة chargée بال perlage، كاين هذا 2,280,000 به بالطربوش تاعو والسروال والحزام. هذا ال chargé كامل ب les strass، les strass كامل حرين، خدمة ما شاء الله، به بالسروال تاعو كيما راك تشوفي، خدمة روعه الله يبارك. ها هو الظهر تاعو. الا تحوسي تزيدي la traîne تاعو مع هذا الموديل 3,280,000 complet، به ب la traîne تاعو والسروال والطربوش والحزام، toujours la traîne standard كيما les modèles كامل. وعندنا troisième modèle تاع 1880 الف، هذا كيف كيف 1,880,000، la veste مع السروال والطربوش والحزام، toujours في الفتله حره تعمر اكل باليد. الفتله نخدمو غير الحر، ما نخدموش حاجة deuxième qualité ولا حاجة تكحال ولا خاطي، هادو اكل في الحر، même les strass ثاني حرين. عندك la veste والسروال والطربوش والحزام 1,880,000. ها هو الظهر تاعو كيف كيف به ب la traîne تاعو 2,880,000. ظهر تاني chargé، خدمة ما شاء الله. هاي la traîne 2,880,000. هادو les modèles تاع 18 80 خلاصو. دوك نروحو ال modèle ال moins cher شويه، هذا 1,580,000، هذا chargé بالفتله، خدمة ما شاء الله كما راكي تشوفي، toujours في الحر، les modèles غير في الحر. هذا كامل 1,580,000. toujours نوكدوكم على les tailles، عندنا من 36 حتى ل 50. ها هو الظهر تاعو به ب la traîne تاعو 2,580,000. ظهر ثاني chargé، خدمة ما شاء الله، خدمة اكل حره. toujours نبازيو لكم على la finition و la qualité و les prix toujours promotion، les prix ما تلقاوش كيما les prix تاع بابو. مرحبا بكم كامل عندنا، تشرفوا كامل بزيارتكم. عندنا la veste هذه وحدها، اللي يحبوا فيستا وحدها راهي متوفرة. هذه فيستا وحدها دارت 1,000,000 مع الحزام cadeau، فتله حره toujours وتعمر اكل باليد، فيها les couleurs. دوك نزيدو نعطي لكم les modèles تاع la veste وحدها. عندنا الموديل هذا اللي راه داير tendance عند بابو، هذا فيستا والسروال والحزام 1180 الف. دوك نعطي لكم واش كاين فيه les couleurs و les tailles. هذا الموديل الجديد اللي دخل، la charge، la finition، خدمة ما شاء الله. les couleurs، دوك نعطيكم les couleurs. كاينه في ال bleu argent، هذه اللي يحبوا حاجة attirant، حاجة ما شاء الله، هذا في ال bleu argent 1,180,000. toujours les tailles عندنا كامل. هاي la couleur تاعو في ال grenat، خدمة ما شاء الله، خدمة روعه، خدمة سليمة الله يبارك. ومن بالنسبة اللي راهم يحوسوا على ال grande taille، عندنا في الموديل هذا la veste وحدها، وكاين كاين les tailles كامل من صغيرة حتى الكبيرة. اللي راهم يحوسوا على la taille كبيرة راهي متوفرة. هذا دار 1180 الف، la veste مع السروال والحزام، خدمة ما شاء الله. les couleurs كاينين بزاف، les tailles راهم ثاني متوفرين عند بابو. اللي عجبه اي modèle juste تحكم له capture d'écran وتبعثوا لنا في ال privé، وتبعث لنا ثاني la taille ودير commande. او noir. ها هو noir تاعو، خدمة ما شاء الله، هذيك la charge، la finition، خدمة روعه الله يبارك. 1,180,000، فتله حره تعمر وكل باليد. المحل تاعنا راه في العلمه، رانا في الدخلة تاع l'autoroute، juste دوري à gauche في ال rond-point الكبير، ومن بعد تمشي شوية برك تلقى الحانوت c'est à droite. مرحبا بكم كامل عندنا. تفرجي فيك الفيديو الاول في la page تعرفي البلاصة تاع الحانوت. ها هو الموف كيف كيف، même modèle في la finition و la charge، toujours حاجة qualité، حاجة chargée الله يبارك. 1180. بالنسبة للالوان كاينين في كامل les modèles، يعني كامل les modèles فيهم الالوان هذا. ها ولا ال bleu roi تاعو ثاني. اللي حبت دير commande juste تبعث لنا الموديل اللي عجبها واش من couleur ثاني، juste تحكم له capture d'écran وتبعث لنا في ال privé. اللي حابة تزرب على la commande تاعها برك تتواصل معنا في الواتساب. دوك نخليو لكم numéro téléphone في الاخر في statut، juste تبعثي لنا في الواتساب برك وديري la commande نبعثوها لك. la livraison راهي متوفرة كامل الولايات. ها ولا الروج تاعو 1180 الف toujours. خدمة ما شاء الله، خدمة روعه. شوفي la charge، la finition، خدمة ربي يبارك ما شاء الله. هادو هما les couleurs اللي متوفرين في الموديل هذا، و les modèles الاخرين اكل فيهم même couleur. نروح لكم les modèles تاع ال corbeille اللي بلا les manches. عندنا الموديل هذا الاول تاع ال corbeille 1,580,000، كما راكي تشوفي فتله حره تعمار وكل باليد toujours، خدمة ما شاء الله. la veste مع السروال والطربوش والحزام 1,580,000. وعندنا في ال bretelles كيف كيف 1,580,000. موديل bretelles هذا فتله حره تعمر باليد او في les tailles وفي les couleurs، خدمة ما شاء الله. les couleurs تاعو دوك نعطي لكم هكذا باش تشوفوهم طول. عندنا هكذا في ال bleu argent، كاين في ال grenat، وكاين في الروج، وكاين في الموف، وكاين ال vert ثاني، وكاين ال noir. هادو كامل تاع ال bretelles 1,580,000. les tailles toujours عندنا من الصغيرة حتى الكبيره، راهم كامل متوفرين. وعندنا الموديل هذا الاخر تاع ال corbeille هذا اللي حوسو حاجة chargée، هذا دار 1880 الف، 1,880,000. la veste مع السروال والطربوش والحزام، هذا chargé بال perlage، خدمة تاعو chargée، خدمة حره تعمار اكل باليد، فتله حره وتعمار كامل بروخات، 1,880,000. يحبوا حاجة بالروبه، حاجة تاع شوفه، حاجة تاع خاتم، عندك الموديل هذو تاع الروبه. عندك فيستا وحده، تحبي ديري فيستا وحده هذه 490 الف، مع الروبه تزيدي لها الروبه 880 الف. فيها les couleurs ثاني وفيها les tailles. Les couleurs تاع la veste هذه دوك نعطي لكم واش كاين فيها les couleurs. les tailles عندنا من 38 حتى ل 50 كامل متوفرين، و même الروبه ثاني فيها les tailles و les couleurs. هذه فيستا وحدها 490 الف، مع la robe 880 الف. هاهم les couleurs تاع la veste، هذو هما les couleurs. كاين في ال grenat وكاين في ال bleu وكاين في ال vert وال rouge وال mauve. هذه فيستا وحدها 490 الف، تحبي مع السروال هكذا شلقه 690 الف، تحبي مع الروبه 880 الف. هادو راهم متوفرين عند بابو، même ب les tailles تاعهم وكل راهم disponibles. اللي حبت gilet كاين في الطرز وكاين في الفتله، هادو les deux modèles. في الطرز دار 1380 الف، مع الروبه تاعو كيف كيف، فيها les tailles و les couleurs. شوفي الموديل ربي يبارك. وكاين هكذا في الفتله، هذا تاع الفتله 980 الف، toujours ب les tailles و les couleurs، فتله حره والتعمر وكل باليد، خدمة ما شاء الله، خدمة la finition، la qualité، خدمة روعه ربي يبارك. ب les tailles و les couleurs راهم متوفرين كامل. la robe kabyle راهي متوفرة ثاني، دارت 680 الف. قولنا فيها الحبات الاخرين هذه، فيها ال blanc cassé، فيها ال bleu roi وال vert وال noir، هادو كامل متوفرين 680 الف. اللي حبت تزيد البرنوس راه متوفر ثاني. البلوزة بقاو لنا الحبات هادو، كاينه في الموف في ال style صاري، هذه دارت 3,380,000، chargée في الصدر، صدر في الحر، خدم اكل بروخيط، même القماش حر ثاني، خدمة ما شاء الله. هذه دارت 3,380,000. وعندنا هذه 2,280,000، كيف كيف صدر في الحر والتعمر وكل باليد، خدمة ما شاء الله، 2,280,000. نروح لكم دوكا الكراكو تاع الشعرة، واش عندنا في الشعرة ثاني. عندنا les modèles هادو، عندنا الموديل هذا دايرين فيه promotion 1,980,000، ال prix تاعو باطل 1980. عندك la veste مع السروال والحزام، شعره حره والتعمر وكل باليد. هادو ما بقاوناش فيه les couleurs بزاف، même les tailles ثاني ما بقاوش فيه بزاف. عندنا الموديل هذا تاع 2,580,000، هذا الموديل الاول، شعره حره خدوم اكل بالكريستال، حاجة ما شاء الله كما راك تشوفي، خدمة ما شاء الله. même بالحزام تاعو قطيفة 2,580,000، la veste مع السروال والحزام. وعندنا هذا même modèle في ال vert، même modèle هذا تاع 2,580,000، فيه les couleurs وفيه les tailles. وعندنا ال deuxième modèle تاع 2,000,580 كيف كيف، هذا في الشعره، الشعرة تاعو حره تعمر اكل باليد، خدمة ما شاء الله. هاي deuxième couleur تاعو في ال bleu argent، وكاين les autres couleurs ثاني. دوك نعطي لكم واش كاين فيه les couleurs. 2,580,000، الشعرة حره والتعمر وكل باليد مع الحزام تاعو قطيفه. وعندنا الموديل اللي يحبوا حاجة chargée، كاين هذا 2,680,000، حبت تقلش روحها. كاين الموديل هذا راه متوفر عند بابو، 2,680,000، la veste مع السروال والحزام والطربوش. ولا تحبي ديري محرمة راهي متوفرة ثاني عند بابو، les tailles و les couleurs راهم متوفرين كامل. les couleurs واش عندنا؟ كاينه هذه في ال noir اللي راهي في المانكا، وكاين في الموف، كاين ال vert ثاني والروج، ها الروج راهي متوفرة ثاني، و les tailles ثاني متوفرين كامل. هذا ال bleu argent، هذا في الموديل تاع 2,680,000، و même couleur في les modèles الاخرين ثاني كامل متوفرين فيهم les couleurs هادو. ال bleu كاينه ثاني في البرونز، كاينه في ال argent وكاينه في البرونز. هادو متوفرين كامل في الموديل تاع الشعرة، هادو كامل متوفرين ب les tailles و les couleurs. دوكا نروح لكم للقفطان واش كاين جديد. القفطان عندنا في البروكار وعندنا في البروكار، عندنا في la mousseline. هادو تاع ال brocart les modèles جدد، كاين في ال chargé وكاين الخفيف كيما هادو 2,280,000. هادو كامل chargé، خدمة ما شاء الله. شوفي la charge، la finition، خدمة روعه الله يبارك، 2,280,000. كاينين ثاني في les couleurs، هذا troisième modèle ثاني كيف كيف 2,280,000. يحبوا حاجة خفيفة شويه، كاين هادو 1,980,000، toujours في البروكار، فتله حره والتعمر من الداخل كامل، خياطة ماشي colle كيما راكي تشوفي، كامل مخدوم بروخات، 1,980,000. وكاين 2,280,000 فيهم les couleurs ثاني. اللي عجبها اي modèle juste تحكم له capture d'écran وتبعثوا لنا في ال privé. في la mousseline كاينين ثاني des autres modèles، كاين هذا 1,780,000، هذا فيه promotion كان 1980 ولا 1,780,000، هذا بقاتنا غير حبه هذه. وكاين في ال grenat ثاني هذا 1,780,000. عندنا هذا في ال vert d'eau فيه les couleurs، فيه ال blanc cassé وفيه البيج وفيه ال bleu roi وال vert، هادو اللي بقاو فيه. وكاين هكذا في الطرز، هذا قفطان في الطرز، خدمة ما شاء الله. شوفي la charge، la finition، 1,780,000، فيه promotion 1780. فيه ال bleu roi هذه، فيه ال blanc cassé، فيه ال rose وفيه ال vert ثاني وفيه البيج، هادو les couleurs اللي قعدوا لنا فيه 1,780,000. عندنا الرشمه جديدة هذه تاع 1780 كيف كيف، هذه فيها la gamme كامل، les couleurs كامل راهم متوفرين في الموديل هذا. هذا ال deuxième modèle تاع الشعرة 1,780,000 كيف كيف، هذا الثاني فيه les couleurs، هذا باقي لنا فيه ال vert d'eau وال rose وال blanc cassé، هادو les couleurs اللي بقاو فيه. وعندنا هادو حبات، عندنا هكذا هذا في ال bleu nuit كيف كيف بقاتنا حبه الاخرى، كاينه هذه في الروج بقات في ال vert d'eau وال rouge بقاتنا حبه الاخرى هذه ثاني كيف كيف. وهذا موديل ثاني تاع 1780، هادو بقاو لنا غير حبات، 1,780,000، toujours فتله حره وتعمر باليد. هذا اللي حوسو حاجة في la crêpe deux pièces، بقاتنا حبه هذه في ال noir فيها promotion كانت 1980 ولات 1,780,000. هادو les modèles كامل 1780. يعجبها اي modèle juste تحكم له capture d'écran وتبعثوا لنا في ال privé وتبعث لنا les renseignements تاعها، نبعثوا لها الولاية اللي حبت. مرحبا بكم كامل عندنا، la livraison متوفرة 58 ولايه. وعندنا les modèles هادو تاع ال chargé، اللي حبت تقلش روحها تحب حاجة chargée حاجة سينما، عندنا les modèles هادو تاع 1980 الف، 1,980,000، حاجة chargée حاجة classe. هذا الثاني فيهم la gamme، كل موديل من هادو فيهم les couleurs. دوك نعطي لكم واش كاين les couleurs ثاني. هادو تاع 1,980,000 كيما راكي تشوفي، chargé من تحت حتى الفوق ومن اللور ثاني فيهم الرشمه، 1,980,000، فتله حره وتعمار اكل باليد، الخدمة كامل بروخات. هادو كامل تاع 1,980,000. دوك نعطي لكم واش كاين فيه les couleurs. كاين موديل تاع grande taille ثاني، اللي حبه حاجة grande taille ما تاع grande taille ثاني كاين، راه متوفر. اللي la taille تاعها من 50 وطلع راهم متوفرين ثاني. اللي ما لقاتش القفطان تجي عند بابو تلقى القفطان بربي ان شاء الله، كامل تزوجوا عند بابو كامل تقلشوا. هاي meilleure couleur bleu roi. شوفي الخدمة ربي يبارك. شوف هذا مليون، هذا تاع 1,980,000. شوفي من الداخل خياطة كامل ماشي colle، خدمة اكل باليد، خدمة ما شاء الله، 1,980,000. من اللور ثاني chargé فيها الرشمه، ها l'arrière تاعو 1980. كاينين les autres couleurs ثاني، دوك نعطيكم واش كاين فيه les couleurs. هادو كامل بروخات، مخدومين كامل بالبروخات. la livraison كما قلنا لكم راهي متوفرة كامل الولايات. اللي حبت دير commande juste تبعث لنا الموديل اللي عجبها وتصور لنا الموديل، قولوا لها على ال prix واش كاين فيه les couleurs وتخير. عندنا هاي même deuxième سوا موديل. جماعة تاع الجمله، مرحبا بكم في العلمه وفي تاجنانت ثاني. تاع الجملة ثاني مرحبا بكم، راهي دخلت سلعه بقوة عند بابو في القفطان والكراكو. مرحبا بكم عندنا في العلمه وفي تجنان ثاني، تجنانت بالحد ان شاء الله. مرحبا بكم كامل عندنا. ها هو الظهر تاعو 1,980,000. راهي دخلت سلعه بقوة في الكراكو والقفطان، وكاين القناضر ثاني، كاين السلعة عند بابو. بربي ان شاء الله كامل تقلشوا كامل تصدروا وكامل تزوجوا. اللي شراو من عندنا نقولوا لهم كامل بصحتكم، اللي مازال ما شراوش مازال كاينه l'occasion، profitez l'occasion. كاينه السلعة اللوز راهي متوفره. هاي troisième couleur كاينه في ال bleu ciel، هذه جديده. هذه bleu ciel جديده. شوفي ربي يبارك، شوفي خدمة ما شاء الله. هذا même modèle 1,980,000. les couleurs هادو راهم متوفرين كامل في les autres modèles، هادو كامل فيهم les couleurs هادو. دوك نزيدو لكم les couleurs اللي بقاو ثاني، les couleurs غير الباهيين. عندك ال bleu وال blanc cassé، كاين ال saumon، كاين ال rose، كاين الروج، هذيك جديدة ثاني. 1,980,000 كامل même prix، وكل مخدومين برو خيط فتله حره والتعمار وكل باليد. هايا le vert toujours فتله حره تعمر وكل باليد، خدمة ما شاء الله. 1,980,000. هذه كي تلبسها بالك يضربوك بعين برك. خدمة روعه الله يبارك. مرحبا بكم كامل عندنا، تشرفوا كامل بزيارتكم. ها هو الظهر تاعو 1980,000. مرحبا بكم عندنا. اللي سقساونا على البلاصة تاع الحانوت، juste تفرجي الفيديو الاول في la page، رانا دايرين vidéo épinglée في la page تعرفي البلاصة تاع الحانوت. رانا في الدخلة تاع العلمه من جهة l'autoroute. اللي جاونا من سان تي في juste تحكمي البيس تاع 30، قولي له لحد درتو القهوة تاع ستاربكس، الحانوت تلقاه على القرنيه هنا في الشارع الكبير. مرحبا بكم كامل عندنا. ها ولا ال blanc cassé اللي حبت حاجة claire، خدمة ما شاء الله. شوفي ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. 1,980,000، فتله حره تعمر وكل باليد. راه متوفر ثاني في ال rose، وكاين ثاني في الروج، وكاين بزاف les couleurs. كي تجيو الحانوت تقيسي، وشني ما تجيش مشنفه برك، رواحي قيسي وشوفي وخيري وجيبي لي ثاني اللي تزغرت معاك، اللي مدوا لك رايهم. حاجه. جيبي الحاجة ثاني bien sûr. البنكه ما تنسيناش البنكه. عندنا هذا الموديل تاع الاخر تاع ال grande taille، اللي حوسوا حاجة في ال grande taille راهي متوفرة ثاني. اللي ما لقاتش واش تلبس تجي عند بابو، ربي ان شاء الله نلقاو لها الحل. مرحبا بكم كامل عندنا. وفيه ثاني les couleurs، الخدمة تاعو toujours في الحر، الفتله تاعو حره وتعمر وكل باليد. دوكا نروح لكم قفطان تاع la crêpe، اللي حوسوا حاجة في البياسه واحده، حوسوا حاجة tendance، راهو دخل هذا الموديل تاع la crêpe 1,480,000 بياسه واحده. القماش تاعو حاجة qualité في la crêpe، خدمة ما شاء الله. toujours الفتله تاعو حره وتعمر وكل باليد. كاينين فيه trois modèles، كاين الرشمه هذه الاولى وكاين ال deuxième هذه. كل موديل من هادو فيهم les couleurs ثاني كيف كيف. 1,480,000. شوفي الخدمة ربي يبارك، فتله حره، les strass كامل حرين، خدمة ما شاء الله ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. هذا 1,480,000 كيف كيف. وكاينه troisième رشمه هذه تاع la crêpe، هادو كامل بياسه واحدة. 1,480,000، خدمة ما شاء الله. ما من الكتاف ثاني فيهم الرشمه، ومن اللور فيهم في الظهر ثاني، خدمة روعه الله يبارك. les couleurs راهم متوفرين بزاف les couleurs، كي تجي للحانوت تقيسي تشوفي نحي السخفات اللي عينيك، راهم متوفرين les couleurs كامل. 1,480,000. مرحبا بكم كامل عندنا، تشرفوا كامل بزيارتكم. يسقسونا على les vestes وحدهم، راهم متوفرين هادو. عندنا trois modèles في les vestes. عندنا la veste هذه الاولى دارت مليون، فيها les couleurs وفيها les tailles، هادو كامل même modèle مليون. عندك la veste وحدها مع الحزام، فتله حره وتعمر وكل باليد. عندنا deuxième modèle هذا دار 1480. شوفي الخدمه، قرب لكم باه تشوفي la charge la finition. 1480 الف. عندك la veste وحدها مع الحزام cadeau. وعندنا troisième modèle هذا دار 1280، 1,280,000. toujours les couleurs و les tailles راهم متوفرين كامل. اللي حبت تزيد السروال ثاني راه متوفر، كاين في الشلقه وكاين في البوفون، كاين في ال brocart، les types تاع السراول وكل راهم متوفرين عند بابو. مرحبا بكم كامل عندنا. اللي سقساونا ثاني على القندوره راهي متوفرة في deux modèles، عندنا في traditionnel هذه في الفتله الصفراء، وكاينه في ال perlage هذه دخلت جديدة perlage فتله حره تعمر كامل باليد، 2,480,000. شوفي الخدمه، ربي يبارك، خدمة ما شاء الله. هذه فيها زوج رشامي تاع 2,480,000 بال perlage. فيها les couleurs، كاينين بزاف les couleurs، فيها quatre couleurs: bleu roi وال grenat وال vert و l'aubergine. وعندنا هادو في traditionnel، يحبوا حاجة تاع تصديره traditionnel مع الكمام cadeau. هادو في ال daim 2,680,000. راهي متوفرة ثاني في الالمون 2,980,000، فتله حره ما تحول ما والو بال garantie. كما راكي تشوفي خدمة ما شاء الله، مخدومة بال double ثاني، 2,680,000 مع الكمام cadeau. مرحبا بكم كامل عندنا. اللي حبت دير commande juste تبعث لنا القيس برك، راهم فيهم les tailles ثاني. وعندنا الجلابه، اللي مازال ما شرتش الجلابه راهي تحوس على الجلابه، راهي متوفرة ثاني، بقاونا فيها حبات الاخرين. كاين في تاع 700، هادو اللي ما فيهمش الرشمه من les côtés، وكاين تاع 740 فيها les tailles. toujours القماش في مليفه، حاجة حره ما يشربش بال garantie. كاين الاخرى اللي فيها الرشمه من les côtés دارت 740 الف، فيها les tailles ثاني و les couleurs. مرحبا بكم كامل عندنا. وعندنا les robes soirée ثاني راهم متوفرين. عندنا الموديل هذا دار 880 الف في les couleurs، موديل سيليم الله يبارك. وعندنا ال deuxième modèle هذا تاع 920 الف، هذا فيه ال grenat وفيه الباج. هذه خدمة ما شاء الله، هاي ال grenat هذه دارت 920 الف، فيها les tailles ثاني وفيها deux couleurs. هادو هما les couleurs اللي كاينين فيها. عندك ال grenat هذه وعندك ال marron، هذه 920 الف وفيها ال fermeture من الظهر. هذا la couleur تاع الاخرى تاع ال bleu roi 880 الف، كيف كيف فيها les tailles ثاني وفيها ال noir ثاني. واش كاين les couleurs؟ فيها ال rouge وال bleu roi وال noir. الله يبارك فيك. هاي ال noir هذه تاع 880 الف، موديل سليم الله يبارك، خدمة ما شاء الله. les tailles راهم متوفرين ثاني، موديل روعه. مرحبا بكم كامل عندنا. هذه سلعه جديده، اللي حبت تقلش روحها مرحبا بكم، تشرفوا كامل بزيارتكم. اللي سقساونا على الكراكو تاع بنات الصغار راه متوفر هذا. شوفوا بسم الله ما شاء الله، كتكوته صغيرة فيه les couleurs وفيه من عامين حتى ل 14 سنه. les couleurs ثاني راهم متوفرين. عندنا الموف وعندنا ال vert وكاين ثاني في ال bleu roi وكاين في ال grenat وكاين في ال noir. l'âge راهم متوفرين كامل، عندنا من عامين حتى ل 14 سنه. عندك هكذا la veste مع السروال والحزام. مرحبا بكم كامل عندنا، نتشرفوا كامل بزيارتكم. كما قلنا لكم la livraison راهي متوفرة لكامل الولايات. اللي حبت دير la commande دوك نحط لكم ال numéro تاع الواتساب في ال statut. مرحبا بكم كامل عندنا، تشرفوا كامل بزيارتكم.